علشان خاطر سعادتك لازم تعمل حاجات كتير، وعشان تعمل حاجات كتير لازم تعرف حاجات أكتر، وعشان تعرف حاجات أكتر عملنا برنامج علشان خاطر سعادتك. علشان خاطر تعرف معلومات كتير لازم تفهم الأول يعني إيه إنسان، وتعرف إن الإنسان بيتكون من روح ونفس وجسد. لما تعرف معلومات مهمة عن الروح ومعلومات مهمة عن النفس هتستطيع انك تخلي الجسد يعمل اي حاجة انت عاوزها ويحقق اي حاجة، وعلى فكرة وهتتحكم في كل حاجة في الجسد. فعلا هتتحكم بطريقة قد تذهلك ان شاء الله. نمسك الاول في موضوع النفس، وهنخلي حلقة النهاردة عن ازاي تعرف نفسك. وكلنا عارفين ان العلم اللي بيدرس ده هو علم النفس. كان العلماء عاوزين يعرفوا ايه الانسان ده وايه النفس وايه اللي بيحصل، ازاي السلوكيات بتطلع، ازاي الاحاسيس بتطلع، ازاي ممكن ظرف يحصل يخلي انسان يحس احساس سلبي جدا ويكون متضايق ومخنوق، وازاي ظرف يحصل يخلي الانسان سعيد وفرحان ومستمتع. وممكن يكون الاتنين ظرف واحد ولكن الشخصين بيطلعوا ردود افعال مختلفة. الاول قعدوا يدرسوا العقل، والعقل على فكرة وظيفة، مش جزء في جسم الإنسان اسمه عقل. لا، العقل هو وظيفة مسؤول عنها في جسم الإنسان. إيه؟ المخ. كانوا زمان بيقولوا كده. دلوقتي في أبحاث كتير بتنادي وتقول أن المسؤول عن عملية العقل داخل جسم الإنسان هو القلب، وليس كما كان يظن في الماضي أنه المخ. وطبعا أبحاث نقل القلب انتشرت جدا وعمليات نقل القلب، وفي يمكن حاليا في جدل علمي هل هو القلب فعلا ولا المخ، ولا هل هو حاجة من الاتنين، أو هو نسبة وتناسب، أو حد أكتر من التاني. ولكن من المؤكد أن قريبا سيحسم هذا الجدل لصالح القلب. وبغض النظر من المسؤول عن عملية العقل، بدأ العلماء في دراسة هذه الخاصية وهذه العملية. أثناء دراسة العقل وعملية العقل تم تقسيمه إلى عدة أقسام. لو إن في عمليات عقلية بتتم بوعي. يعني إيه بتتم بوعي؟ يعني أنا بعملها وأنا واعي، بعملها بإرادتي، زي التفكير، زي العمليات الحسابية، زي لو أنا عايز أخد قرار معين، زي لو أنا عاوز أنتقي وأختار من بدائل كتير، أنا بعملها بعمليات عقلية واعية. طيب دق القلب إيه اللي بيتم؟ دي عملية عقلية اصطلح أن يكون اسمها عمليات عقلية لا واعية، أو العقل اللاواعي، أو العقل الباطن. إزاي المعدة بتاخد الأكل وتاخد منه الفيتامينز وتاخد منه الحاجات المفيدة وتوزعها لكل الخلايا، كل خلية بحسب احتياجها، وبعد كده بتاخد المواد المخرجة وتنزل في عملية الإخراج. مين المتحكم في ده؟ العقل اللاواعي. النفس، إزاي الرئتين بيدخلها هواء، بيتم انتقاء الأكسجين ويتوزع على كل خلايا الجسم، وبيتاخد من الجسم ثاني أكسيد الكربون وبيخرج تاني. مين اللي بيعمل ده؟ العقل اللاواعي. هنا بدأ العلماء يدرسوا العقل اللاواعي. الموضوع كده كبير. ايه قدراته؟ ايه امكانياته؟ ايه حدوده؟ هدي مثال صغير عشان نعرف الفرق ما بين العمليات العقلية الواعية والعمليات العقلية اللاواعية. لو قلت لحد دلوقتي يحط ايديه قدام فمه وينفخ بقوة، يحاول ينفخ بأقصى قوة عنده ويقيس سرعة الهواء بالتقريب يعني، وفي يوم من الأيام وهو بيعطس يحط ايديه قدام فمه ويقيس سرعة الهواء، هتلاقي سرعة الهواء سريعة جدا. في بعض الأبحاث بتقول إن هو 350 كيلو في الساعة. العطسة تمت بلا وعي، النفخ اللي انت نفخته بتعمله بوعي. لو قلت لحد دلوقتي يجيب كوباية يحط فيها شوية لحمة، شوية عيش، خضار، حتة فرخة، حتة سمكة، شوية مية، سكر، وجمعنا كل علماء العالم عشان يحولوا الخليط ده إلى لحمة، محدش هيعرف. ولكن في وعاء في الجسم اسمه المعدة، لما بينزلوا كل هذه المكونات بيحولها إلى لحمة، وانت بتنمو وبتكبر. مين اللي مديله القدرة دي؟ ربنا سبحانه وتعالى. ولكن العلماء لا زالوا يبحثوا ايه حدود القدرة دي، محدش لغاية النهاردة وصل لها. نطلع لفاصل ونرجع نتكلم بعمق أكتر. ورجعنا لسعادتك
علشان خاطر سعادتك. كنا بنتكلم عن موضوع العقل اللاواعي أو العقل الباطن. بدأوا يدرسوا العقل الباطن أكتر، اكتشفوا إن العقل أي حاجة متسجلة فيه بينفذها من غير تفكير. يعني إيه؟ يعني شغال زي الكمبيوتر. العقل الواعي هو اللي بيفكر، والعقل الباطن بينفذ من غير تفكير. من ضمن العلماء عالم عمل تجربة غريبة شوية، جاب إنسان وجرحه جرح في إيديه، وقعد فترة يقنعه إن الجرح طالما اتفتح واللحم بعد عن بعضيه من المستحيل إنه يرجع تاني. فوجئوا إن الجرح فضل مفتوح فترة طويلة جدا ولم يلتئم. هنا بدأوا يقولوا الموضوع خطير جدا، إذن إحنا ينفع نتحكم في البرامج اللي موجودة في العقل اللاواعي. اكتشفوا إن العقل الواعي هو اللي بيمرر هذه البرامج إلى العقل اللاواعي، والعقل اللاواعي بينفذها. مثلا المسؤول عن عمليات تبادل الغذاء هو العقل اللاواعي. لقوا إن الإنسان اللي بيقول أنا مهما آكل مستحيل أتخن، لقوا مستحيل بيتخن. ولقوا الإنسان اللي بيقول أنا لو شميت ريحة الأكل بتخن، هي صيغة مبالغة. بالعقل اللاواعي بينفذ، بيدي أوردر لكل أجهزة الجسم إن أي أكل ينزل لازم يتخزن، وبالتالي بيتخن. الموضوع بقى أكتر بكتير كمان. لقوا إن الإنسان مثلا الطالب اللي بيذاكر لو قال المادة صعبة، العقل هينفذ إن المادة صعبة، هيقفل كل قدرات الدماغ، والطالب بالفعل هيلاقي المادة صعبة. لقوا الطالب اللي بيقول المادة دي أنا هاكلها أكل وهفهمها بسهولة، لقوا العقل بيشتغل بسرعة أقوى بكتير، وبيستنبط أفكار وإلهامات وطرق للمذاكرة بتخلي المادة سهلة. النقطة الأخطر من كده إن هم لقوا إن العقل الباطن أي حاجة محفورة فيه بتتنفذ على المستوى خارج الجسم مش داخل الجسم كمان. يعني إيه؟ يعني لو حد مقتنع إن حياته هتبقى جحيم، فوجئوا إن الكون كله وظروف حياته كلها الفترة اللي جاية بتبقى جحيم. هنا نشأ تصنيف ثالث سموه العقل العالي، واكتشفوا إن العقل العالي من قدراته إن الكون كله بيبدأ يتحرك لتنفيذ كل حاجة موجودة في العقل اللاواعي. يعني العقل اللاواعي في البرنامج متسجل، العقل العالي دوره ياخد البرنامج ده ويديه للكون كله عشان يتنفذ. من هنا بنأكد على المقولة الشهيرة اللي بتقول تفاءلوا بالخير تجدوه. حتى هنلاقي ان الديانات السماوية كلها بتناشد الإنسان انه على طول يكون متفائل باللي جاي بكرة. أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. الإنسان اللي عنده قناعة معينة هي اللي بتحصل. لو انت سألت نفسك ايه مفهومك عن الغنى، وانت قلت لي الإنسان لازم يطلع عينيه ويحارب عشان يكسب، اعرف انك لن تحصل على المال إلا بالمجاهدة وبالحرب عشان تكسب. نجيب شخص تاني يقول أسهل حاجة في الدنيا إن أنا أكسب فلوس بالحلال، طبعا هتلاقيه على طول عنده أفكار very creative أو ملهمة جدا بتخليه يكسب بأقل قدر من الجهد ومن التعب. ولهذا نلاقي الديانات السماوية مثلا في آية في القرآن بتقول إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. البرنامج اللي متسجل لازم يتغير عشان كل اللي حواليك يتغير. وبعدين الآية اتقالت تاني بالعكس، وما كان الله مبدلا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. انتهت الحلقة، واشوفكم بكرة على خير إن شاء الله.